السلام عليكم. كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم فيديو جديد غادي نشرحوا فيه اول درس ماده الحلول الحياه والارض SVT. Donc la consommation de la matière organique pour produire de l'ATP. Alors الحاجه اللي خصنا نعرفوها au début هي ان la consommation de la matière organique pour produire l'ATP il se fait soit par la respiration ou par la fermentation. Donc حنايا غنقسموا الدرس لجوج ديال العناوين كبرى اللي هما غادي نبقاو نشرحوا بهم. Donc عندنا la respiration et la fermentation. La respiration اللي جينا نسترقوا لها مزيان. La respiration il se fait dans l'hyaloplasme et dans les mitochondries. C'est bon? Donc la respiration, il se fait dans l'hyaloplasme comme il se fait dans la mitochondrie. بالنسبة la fermentation, il se fait seulement dans l'hyaloplasme. C'est bon? Donc la respiration, il se fait dans l'hyaloplasme et les mitochondries. La fermentation seulement dans l'hyaloplasme. Donc هنا مزيان. أول حاجة خصنا نكونوا عاوتاني عارفينها هي la glycolyse. كتحط sous forme de définition وهي أول حاجة كتوقع ملي كنبغيو نديرو la dégradation de glucose اللي غادي نبرودويو منه l'ATP. Donc la glycolyse اكتبوا معايا la définition لأنها مهمة جدا. est un ensemble. حاولت ندير لكم هذا الفيديو فيه الريزومي اللي انا كنت مصاوباه. دونك انا نخدم لكم دابا غير على الريزومي اللي كنت مصاوباه في الكور. يعني بعد ما تكونوا فهمتيو الكور تبغيو ديروا له فينيسيون تبغيو تفهموه غير سطحيا دخلوا الفيديو تفرجوا له. انا ما غاديش نتعمق لان فيه بزاف ديال العلاقات وبزاف ديال واحد لي شي ما تبقاو ترسموهم ايتترا. ماشي ما مهمينش بزاف ملي كتجي تشوف التمارين وشنو كيتحط. يعني انا نعطيكم غير الكور الاشياء اللي هي مهمه خصكم تكونوا عارفينها. La glycolyse c'est quoi? C'est un ensemble de réactions. كتبوا la définition. C'est un ensemble de réactions chimiques l'ensemble de réactions chimiques se réaliser dans l'hyaloplasme et donne l'acide pyruvique à partir d'une molécule de glucose. Donc d'abord احنا عرفنا بان l'ATP اللي غادي نحصلوا عليها راه à partir d'une molécule de glucose avec bien sûr des interventions des enzymes avec intervention des enzymes. لان ما يمكنش تدوز واحد لا رياكسيون بلا انزيم. دونك لي انزيم هما اللي كيخليو لا رياكسيون دوز. دونك الا بغينا نديرو ليكواسيون ديالها كنبداو par une molécule de glucose C6H12O6 وعقلوا على هاد الكتابه ديالهم plus 2 ADP plus PI plus 2 NAD+, هادو اللي كيتسموا لي ترانسبورتور كيعطيونا. انا غادي نرجع للسطر لان ما غاديش تكفيني. 2 CH3CO COOH اللي هو لاسيد بيريفيك بلس هادي شنو تعطينا 2 NADH+
plus 2 ATP. Donc شحال ربحنا من الجليكوليز؟ ربحنا جوج لي ATP. دونك هاد لي رياكسيون كاملين كنديروهم باش نشوفوا شحال غنربحوا من ATP. سي بون 2 ATP. بالنسبه الى بغينا اذا هذا خصكم بعدا تكونوا عارفينه، هذا هو لاسيد بيريفيك. الا بغينا نفككوه هو ونشوفوا شنو كيعطينا، غادي نبداو من 2CH3CO COOH، زدنا له جوج ديال NAD+، وليو كتحفظوا هاد لي رياكسيون طايرين لان كتولي عارف شنو غادي دير. بلس 2PI كتعطينا ديريكتومون 2NADH+ plus 2 ATP. فوالا سي بون. غادي ندوزو هضرنا على اليالوبلازم. اليالوبلازم هو لو سيتوبلازم موان لي زورغانيت. نهضروا على اليالوبلازم نديرها بحال سيتوبلازم، غير هو موان لي زورغانيت، لان لي زورغانيت شنو هما داك لي ميتوكوندري. دونك الا جينا الوسط الثاني اللي هو الميتوكوندري اللي كتوقع فيه لا ريسبيراسيون، غادي نقولوا بان لا ميتوكوندري، كتبوا معايا حتى هاد لا ديفينيسيون نجيبها لكم انا غير من الفهامه لان ما عنديش مكتوب هنايا ولا. est une organite intracellulaire formée par une. donc هنا نعطيو لي constituants ديالها فيها la matrice entourée par double membrane. donc عندنا جوج ديال لي membrane، وحده séparée donc par deux membranes. غادي نقولوهم شنو هما. كاين membrane inter و membrane intra، اولا ممكن نقولوا membrane interne و membrane externe. membrane interne ou membrane externe. Les deux, ils sont séparés par un espace intermembranaire. Par un espace intermembranaire. Et dans la matrice, qu'est-ce qu'on trouve? Dans la matrice, on trouve des crêtes et sur lesquelles qu'est-ce qu'on a? Il existe des sphères pédoncules. Des sphères à pédonculer qui portent des enzymes. وهاد les sphères à pédonculer qui portent des enzymes, هادوك les enzymes de synthèse. De synthèse de quoi? De l'ATP. Appelée l'ATP synthétase. Donc فهادشي كامل في la mitochondrie فين كتوقع la fabrication de l'ATP ou bien la synthèse في هاد les sphères à pédonculer. C'est bon? Donc ندوزو لحاجة واحدة أخرى. بالنسبة la dégradation de l'acide pyruvique, il se fait dans deux étapes. Première étape كتكون عندنا l'oxydation de l'acide pyruvique اللي كتوقع عندنا l'hydrogénation اللي كتليبيري لنا les H+ et les électrons. كتوقع عندنا une réduction ديال NAD+, وكتوقع عندنا des carboxydations qui libèrent le CO2. بالنسبة la deuxième étape اللي كيكون فيها l'oxydation de l'acétylcoenzyme A كيكونوا عندنا les réactions du cycle de Krebs. Voilà. بالنسبة la formation de l'acétylcoenzyme A, il a بغينا ناخدو واحد l'équation ديال l'acétylcoenzyme A. L'acétylcoenzyme A. عندنا deux AC. Donc عندنا l'équation ديال l'acétylcoenzyme A. 2AC
plus 2 COA coenzyme A plus 2 NAD+, كتعطينا 2 acétyl coenzyme A plus quoi? Plus 2 CO2 plus 2 NADH+. بالنسبة لو سيكل دو كريبس غادي حتى هذا غادي تلقاو فيه واحد لو شيما وفيه واحد هذا، وفي التالي ما كتحتاجوش الا تعطى في لا كيسيون كيتعطى لكم دوني هذا ليكواسيون ولا لي زيتاب اون بريف، يعني ما كاينش الصراحه. 2 acétyl coenzyme A plus 2 ADP plus PI plus 6 NAD plus 2 FAD شنو كتعطينا 4 CO2 plus 6 NADH plus 2 FADH2 plus 2 CO2. Voilà. دونك هادشي اللي كاين. الا بغينا نديرو واحد لو بيلان ديال لا ريسبيراسيون، دونك باقي عندنا واحد ليطاب باش عاد نكملو لا ريسبيراسيون كلها اللي هي لا شين ريسبيراتوار. لا شين ريسبيراتوار كيكونوا فيها بزاف ديال لي رياكسيون. Donc, c'est l'énergie résultant des réactions d'oxydoréduction qui connaissent les réactions d'oxydoréduction constituent la chaîne pour produire l'ATP. Donc, كتكون عندنا NADH H+ اللي كتعطينا 3 ATP et كيكون عندنا ال FADH2 اللي كتعطينا 2 ATP كيكون عندنا l'hydrolyse de l'eau. Donc, O2+ 2H+ كتعطينا H2O اللي هي ليكواسيون ديالها كتجي كوم سا، لان ما كاينش O2 في الطبيعه، يعني O ما كاينش في الطبيعه، راه كاين 1 دومي بلس 2 الكترون كتعطينا O2- بلس 2H+ بلس وهي اللي كتعطينا فوالا هنايا كتعطينا H2O. هكا كيتكون لنا الماء من الاكسجين كيعطينا لو. دونك نقدروا دابا نديرو ان بيلان. بيلان ديال لا ريسبيراسيون. اذا كنبداو دائما بالمراحل. المرحله الاولى اللي كتكون فيها لي زيتاب دو غليكوليز. هاد البيلان هذا يعني انا كنهضر لكم غير من الريزومي، يعني حفظ كيف ما بغيتي بطريقه اللي انت كتحفظها، دير رموز، دير نيمبورط، غير المهم طريقه انت كتكون انت كتبان انت كتعرفها، يعني كتعقل على شنو كتبتي. دونك لي زيتاب دو غليكوليز عندنا 2 ATP تيعطيونا 2 ATP كيبقاو ياك كنطلقوا منهم. عاوتاني عندنا 2 NADH+ شنو تعطينا 6 ATP. علاش؟ لان كل NADH كتعطينا 3، دونك 3 في 2 صافي 6. دونك شحال جمعنا من الغليكوليز 8 ATP. سي بون. ندوزو دابا لي زيتاب. هنا كيكونوا في اليالوبلازم. هنايا لي زيتاب دوكسيدو ريدكسيون اللي كيوقعوا فين في الميتوكوندري. كيكون عندنا دو acide pyruvique jusqu'au acétyl coenzyme A. شنو كيوقع عندنا؟ ان NADH+ كتعطينا 3 ATP. وعاوتاني هنايا في لو سيكل دو كريبس شنو كيوقع عندي؟ اون ATP راه ATP ما كيتبدلش. 3 دابا نتوما اللي خصكم تجاوبوني 3 NADH+ شنو تعطينا؟ 3 في 2 صافي، ماشي 3 في 2، 3 في 3 فوالا، لان ال Na كيعطينا 3 دونك صافي 9 د لا ATP و 1 FAD
DH2 كتعطينا 1 في 2 اللي هي 2 د لا تي بي. دونك المجموع هنا شحال تعطيك 15 مع هاد 3 دونك كلها 15 ا تي بي. ولكن حنايا واش كنلقاو غير اسيد بيريفيك واحد ولا جوج؟ كنلقاو جوج. دونك كندير 15 مضروبه في جوج اللي هي 30 ا تي بي. دونك الا درت 30 بلس 8 د الجليكوليز شحال تعطينا 38 ا تي بي. وهذا هو البيلان انرجيتيك بالنسبه لا ريسبيراسيون. شحال كنربحوا في لا ريسبيراسيون 38 ا تي بي واللي هو عدد كبير مقارنه ملي غادي نشوفوا لا فيرمونطاسيون اللي غادي يكون غير جوج ديال لي ا تي بي. دونك عليها لا ريسبيراسيون كتعطينا واحد لو روندمون كبير جدا. دونك نديروا ليكواسيون بيلان ديال la respiration. C'est un sujet qui traite donner l'équation bilan de la respiration. حفظوها سهلة بسيطة. ديما كنطلقوا مناش؟ كنطلقوا من الجليكوز. دونك بيسكو غنطلق من الجليكوز غادي ندير C6H12O6. شنو غادي ندير بويسكو لا ريسبيراسيون شنو كتحتاج لنا لا ريسبيراسيون؟ O2. فوالا O2. انا غنكتب غير هكا وعاد نوازنو. شنو غتعطينا؟ تعطينا CO2 غتعطينا الماء H2O وغادي تعطينا بيان سور لا تي بي. شحال د لا تي بي؟ 38. الوغ هنا شحال خصني نزيد؟ 6 وهنا 6 وهنا 6. هذه هي ليكواسيون C6H12O6 بلس 6O2 كتعطينا 6CO2 6H2O plus 38 ATP. Et là, بغينا نديرو واحد la définition de la respiration. شنو هي la respiration? C'est une dégradation de la matière organique dans un milieu aérobie en présence d'O2. Ou c'est une dégradation qui دايره totale de la matière organique. إلا جينا دابا وهضرنا على la fermentation. La fermentation liée, c'est une dégradation partielle, mais totale, partielle de la matière dans un milieu anaérobie, yani absence d'O2. C'est bon? Donc, les étapes de la fermentation, juste les fermentations, qui est une fermentation lactique. Ou qu'il y a une fermentation alcoolique. Donc, fermentation lactique, fermentation alcoolique. La fermentation lactique, mais fièche, n'a pas de CO2. Mais quand tu as le rejet, CO2. L'alcoolique, il CO2. Donc, il existe, il n'existe pas. C'est bon? عندهم بجوجهم كيشتركوا في مرحلة اللي هي الجليكوليز. وهي المرحلة المشتركة ما بين لا فيرمونطاسيون والريسبيراسيون إلا لاحظتيو اللي كتوقع في اليالوبلازم. غتقول لي واش غنمشيو للميتوكوندري؟ نقول لك لا، فيرمونطاسيون ما كتوصلش للميتوكوندري، كتبقى حدا حد اليالوبلازم. وكيجينا ليطاب الثانية رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. سي بون؟ دونك إلا جينا لهنا الفيرمونطاسيون لاكتيك شنو غادي نلقاو؟ C6 H12O6 شنو تعطينا؟ l'acide lactique puisque fermentation lactique تعطينا l'acide lactique. تعطينا 2CH3 CH OH COOH داير بحال acide purifique غير هو كندخلو واحد H هنا واحد H هنا plus 2 ATP. بالنسبة لتا هنايا عندنا رياكسيون اوكس ريد. هنايا شنو يعطينا؟ يعطينا ليتانول. يعطينا ليتانول ما يعطيناش لاسيد لاكتيك بلس واحد لو روجي اللي هو CO2. دونك C6H12O6 نيشان يعطينا 2CH3 CH2OH plus 2CO2 plus 2 ATP. إذا كيفاش كنلاحظوا أن 38 ATP من la respiration, fermentation juste 2 ATP. Donc le bilan énergétique d'هادي راه 40% وهادي راه 2%. Donc راه la respiration كتعطينا un grand rendement. عليها كيكونوا
غادي تبقاو تقراو في التمارين لي بيرفورمانس وتشوفوا واحد العضله، غادي تشوفوا واحد لا ميتوكوندري، تبقاو تفرقوا واحد لا سيلول وتبقاو تفرقوا واش هذا كي يوتيليزي لا ريسبيراسيون او بيان لا فيرمونطاسيون انطلاقا غير من الشكل ومن هادشي اللي كنا كنقولوه. نزيد لكم واحد النقطه قبل ما نسالي اللي هما لي زيتاب دو لا فوسفوريلاسيون اولا لي زيتاب اللي كيكونوا عندنا في لا شين ريسبيراتوار، لان لا شين ريسبيراتوار قلت لكم كيكونوا فيها بزاف ديال لي رياكسيون دونك و بارفوا غادي تبقاو تلقاو واحد لي زابريفياسيون وتقولوا ديال من هادو. دونك نبداو باول حاجه اللي هي عندنا اولا غنجمعهم كاملين، نجمع لكم كاملين في واحد ليكواسيون ونقول لكم كل وحده ديال من. غادي نديرو تي اش 2. شنو هي تي اش 2؟ هي داك لي ترانسبورتور اللي هي ان ا دي اش اش بلس و تي. الا درنا تي اش 2 هي ان ا دي اش اش بلس، ولا درنا تي راه هي جوست ان ا دي. دونك تي اش 2 بلس ان demi O2 plus la DP plus PI, il va nous donner T plus la TP plus le H2O. Voilà, دي l'équation bilan ديال la chaîne respiratoire. إلا جينا وفرقناهم من TH2 ل T هنا شنو كيوقع عندي؟ C'est une oxydation. C'est bon؟ من un demi O2 ياك حتى ل H2O شنو كيوقع عندي؟ réduction. ومن لا دي بي جيسكا لا تي بي شنو كتوقع عندي؟ فوسفوريلاسيون. فوسفوريلاسيون. وهذا الشيء كامل فين كيوقع؟ في لا ممبران انترن في لي سفير بيدونكولي. دونك في لا ممبران interne de la mitochondrie. C'est bon? Donc TH2T, oxydation. Un demi O2, H2O, réduction. La DPPI, la TP, phosphorylation. C'est bon? Donc jusqu'à ici, fin. كنتمنى ديروا ابوني لا chaîne هاجر تسنيم جليلي. partagez le max مع اصحابكم، مع اللي عندهم الباك. وان شاء الله يكون خير في الدروس اللي ماجي. ان شاء الله الفيديو اللي جاي غادي نحاول نشرح فيه الوضع البشري ومحور ديال الشخص ان شاء الله الا بقينا في الحياه. غير هو ما تنساوناش من صالح بالدعاء وكومونتير زوين ولايك وابوني باش نكبروا القناه ونكبروا العدد ديال المشاهدين وتعم الفائده ان شاء الله. دونك ما بقى لي غير نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.